السلام عليكم، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى القاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير. غادي تشاهدوا معايا او تشوفوا هاد المنطقة الغزالة اللي عطى الله في هاد البلاد المغرب، وقليل اللي كيطلع لهاد البلاصة هادي. ولكن هاد العام هذا بزاف الناس شافوا هاد المناطق اللي كانت غابرة ما بين هاد الجبال هادو، لأن ما بين هاد المنطقة هادي كاينة في Grand Atlas، جبل الكبير، ما بين إمنتانوت وأمزميز. هاد المنطقة هادي اللي باغي يمشي ليها هو يسول إمن دونيت أسف المال. هاد المنطقة هادي الخرجة ديالها بالضبط كتخرج من المجاط، من شيشاوة. اللي في شيشاوة يسول على المجاط، ملي كتوصل المجاط سول على أسف المال. هاد أسف المال تقريبا الطول ديالو تقريبا واحد 150 كيلومتر تقريبا، باش تحرك فيه كله كيف ما بغيتي، غير هي فيها اتجاهات يسار اليمين، يعني انت وراسك، انت واللي بغيتي. ولكن البلاصة اللي مزيانة بالضبط هو إيمين دونيت أداسيل، أسيف المال، أسيف تكنارين، يعني هادو ويدان كيتسموا أسيف، هادو هما الويدان. اللي بغى يعوم، اللي بغى يدي ولادو، اللي تبارك الله كاين أشجار ديال الفواكه، كاين الخروب، كاين الزيتون، كاين الكبار، كاين الشيح، كاين الزعتر، كاين غير هاد المنطقة هادي. اللي بغى هاد المسائل خصو يمشي في واحد الوقيته اللي هي بحال مارس افريل ماي، خصوصا ماي هادشي كيوجد. الريحة ديال الشيح كتضرب من البلاصة للبلاصة، يعني غير تحركوا تبارك الله كيعطي واحد الريحة غزالة. الشهر 7 اللي بغى يعوم، اللي عنده وليداتو، اللي بغى يعوم، اللي عزيز عليه الواد، هانتوما كتشوفوا الواد تبارك الله، خصوصا هاد العام فاش جات هاد النعمة ديال الزلزال. واخا نكون نقولوا حنا الزلزال كذا وكذا، ولكن بين بزاف شي حوايج مزيانين هي المنابع ديال الماء، لأن بزاف هاد المناطق الماء مشى منها. يعني واخا هاد البلاصة هادي زوينة بدون الماء ما كتسوى والو، ولكن ملي رجع فيها الماء هذا هو الخير اللي كانوا باغينه الناس تبارك الله. غير الله يدومو والله يجعل شي شتا ولا الثلوج باش يتزاد هاد الماء بالكثرة، لأن الماء هو كل شيء. هانتوما كتشوفوا الطبيعة، اللي عزيز عليه الجبال. دابا كل واحد شنو كيعجبو، هنا كاين كل شيء، كاين الماء، كاين الجبال، كاين الشجار، كاين يعني سبحان الله العظيم. وحتى الناس ديال هاد المنطقة دراوش، تكون عندك السيارة تخليها في شي بلاصة ولا ولادك في الأمان، ما عندك مناش تخاف والو. انتوما دابا غادي تشوفوا الواد، هاد الواد هذا في وقت الصيف في افريل، كيكون فيه الماء بالكثرة. مازال دابا واخا هكداك قلال الماء. هنا والسلام عليكم وتبارك الله عليكم.